السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم هذا الموديل ديال الجلابه، شو كيدير خفيف وزوين في نفس الوقت. هادو الكمام وهاد الطريزه جات القدام على طول الجلابه كما كتشوفوا حتى لتحت، كتجي وحده في هذا الاتجاه وحده في هذا الاتجاه مخالفين. المهم كتجي حتى لتحت ديال الجلابه على طول الجلابه. نتمنى تعجبكم هاد الرسيمه، جات خفيفة وزوينه وحلوه في الجلابه كما كتشوفوا. هما هادو الكمام، هي جلابه خدمات بالرانده ودرنا فيها الطرز في الجناب بلي brides والرباطي، كتجي على هاد الشكل حلوة وغزاله في نفس الوقت وخفيفة صيفية. نتمنى تعجبكم، واللي عجباتو ديرنا شي تعليق زوين. كما كتشوفوا شو كتجي حلوة وغزاله. كما قلت لكم اللي عجباتو هاد الموديل ديال الجلابه يدير لينا تعليق زوين، يخلي شي تعليق زوين باش نزيدو به القدام. وما تنسوناش من ال partage ومن التعاليق ديالكم الزوينين، وما تنسوش ديروا abonner باش يوصلكم كل جديد. المهم هو هذا الموديل ديال الجلابه، درت لكم فيديو فيه les brides في الكمام، موديل في الكمام هو هذا كيجي غزال. وما تنسوناش من التعاليق، واللي بغات حتى شي حاجة مرحبا، بغاتني نصايبها ليا انا كاينه في كازا، كندير راندا والطرز يعني في الدار البيضاء. اللي بغات شي حاجة وبغاتني نصايبها ليها مرحبا، على راس والعين. نتمنى يعجبكم هذا الموديل كما كتشوفوا، كيجي غزال وهماوي وخفيف في نفس الوقت. كما قلت لكم ما تنساوش تابونوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوناش من التعاليق ديالكم الزوينين، وما تنساوش ديروا abonner و j'aime الفيديو. كما قلت لكم اللي بغات شي حاجة، انا كنسكن في كازا في الازهر، اللي بغات شي حاجة نصايبها ليها مرحبا على راس العين. الى فيديو قادم ان شاء الله.